مرحبا بالجميع، إليكم غرائب اليوم. في يوم مشمس ومشرق في ولاية فلوريدا ضربت عاصفة برق عشوائية هذه الشجرة. هذا الحدث نادر جدا ولكن قد حدث بالفعل. هذا الأخطبوط يستمتع حقا بالزحف على الأرض لسبب ما. اقتربت هذه الغوريلا من هذا الأوز فأخافه الأوز بشدة. لذلك في حال لم تكن تعرف الشاشات التي تعمل باللمس في السيارات، هي ليست فكرة جديدة بالضبط. شركة بوبك كانت أول شركة سيارات تطرحها. شاشات اللمس في السيارات تعود إلى عام 1986. You have various panel distribution controls. You have your fan speed for low, high, and auto. You can also set favorite memory settings. إليكم الفاصل الزمني لقليل من البازلاء. And he's scared of tie-dye, but you know what he's not scared of? Loves fruit by the foot. Do you want some fruit by the foot? هل سبق لك أن رأيت قارب يمشي بهذه السرعة لدرجة أنه بدأ في الطيران؟ هذا يسمى جلوس السحاب، وهو شيء إلى حد كبير. كل دولة تنفذ طائرات تطير عبر السحب وتطلق الصوديوم كلوريد الذي هو مجرد ملح في الغيوم في محاولة جعلها تمطر. حسب دراسة إماراتية، زيادة هطول الأمطار من السحابة بنسبة تصل إلى 35%. You can start forming ice crystals at -5 to -10 degrees Celsius in the clouds. They grow faster, grow bigger, and thus can start producing precipitation. التقط هذا المصور هذه اللقطة المذهلة في شمال المحيط الأطلسي. هذه نهاية الفيديو. آمل أن تكونوا قد استمتعتم معنا. أراكم مرة أخرى قريبا جدا.